إن شاء الله مبروك. مرحبا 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 بالساده المتهمين المعزين الكل المدعوين. نحب نذكركم للمرة السابعة، الحفل هذايا بمناسبة نهاية السنة الميلادية لدودي، donc نلتزموا لان الحفلة ما ترجع كما تكون منظمة. راهو مش نبداو الحفلة نتاعنا بالتخت الموسيقي، وعندكم الحق في الزميره هذه تستعملوها الساعة 1:03. OK، تستعملوها كذا شيء صغير عادي. وعندكم الشماريخ وعندكم جوكم انتم، فهمت؟ اهلا سي عمار، مرحبا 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 عمار، مرحبا. الله الله الله، شنو اللي عامله في الدار يا ولدي؟ شنو؟ لاباس ولدي، قاعدة فراحه هذه رديتها لي الدار. دار قاعدة فراحه؟ شنو؟ الله الله، نعم طلعوا عليك. فشحاء في داري، اختلاط في داري يا اخي، normal. الله يبارك لك، الله يبارك لك، الله يربحك، الله يربحك انت ان شاء الله. شنو هذه فشحاء؟ هذوما سوسو توتو شوشو كوكو. استنى استنى استنى، ترى زيد خبي وجهك انت. في بالي مانيش باش نعقلك، هذه ثلاثة اللي فات جابوها لي سارقة دبوزة نتاع زيت كانت تصبر ال parfumerie هذه. يعمل الله. يا ودي احترم، يا ودي احترم، احترم ضيوفي يا ديك ربي. احترم ضيوفي؟ اختلاط في داري ما تحشمش. اختلاط. هاو نبه عليك. يرجعي. هاو نبه عليك، نص الليل. إيه؟ يوفى كل شيء، نص الليل وثانية، أقسم بالله العظيم أنا ما نهبط من قلة الضوء. تهبط، أنت ظلامي، أنت ظلامي، أنت ظلام. إلا ما نجيب لكم باقة ونلمكم واحد واحد. إيه، بلاد على قرنك، ها؟ بلاد على قرنك. ها يا ها ابعد شوية. لا ابعد شوية امشي لدارك. مناظر هذه. لا على بلاد ما فيهاش محامين، ما فيهاش قضاء. سامحونا سامحونا، نعتذر على هذا الخلل. كفنه علم الغزل. الله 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 الله، بكى جملة واحدة معناها مازلت متغشة. اي خاطر ما تاخذش بالخاطر عمار. باهي لله، والله العظيم غدوة لما نجيب لك cadeau. أنا مشكلتي مش في الهدية عمار، تعرفني حتى كعبة حلوة تفرحني، هكا تحسسني إني أنا امرأة. باهي غدوة نجيب لك كعبة حلوة. ما صدقت سمعت كلمة كعبة حلوة، كلمة تتقال يا أخي حاجة رمزية. باهي تحبي نحسك اللي أنت امرأة؟ غمضي عينيك. بالحق المرة هذه؟ هكا تو مد يديك. حلي عينيك. في بالك اللي مزاحك ثقيل برشا؟ وانت في بالك اللي جمالك من الوزن الثقيل؟ donc ذكركم المرة الثانية اللي الحفلة هذه يا رسول الله بليحة. والله سخاني الملحة. عليه يا اخي، هو سي بالحسن وينه؟ سي بالحسن بعث له في قضية. وباش يجي؟ وانت عارفك ماكي جاي على خاطر عيد ميلاد، جاي على خاطر بليحة. انت ما تحشمنيش عاد. اخي وذم الكل باش يقعدوا ساهرين معانا؟ اي باش يقعد، ما تخافش عليهم. تفضل تفضل تفضل. عايشك. سيداتي اوانسي سادتي، نذكركم بالحفل هذايا مجانا، تلبسوا الاقنعة نتاعكم وعندكم تستعملوا الزميره هذه. الساعة 1:03، ومرحبا بكم. هذايا بوليحه، سير بوليحه. voilà دودي، شو مجيبك تو؟ هاي شفتي قلت لك الماء يلعب تحت رجليك، اتفرجي البناويت اشكال والوان. شنو هذوما اصدقاء يا مدام. سيسي ميمي حيحي فرفر كيك، مرحبا بكم. والله عرفتك باش تعملي surprise. علاش ياخذ بعضك كمالة؟ طلعش هكا ترجل باش تموت بالخوف. شديناك بالكمشه. بالكمشه؟ انا كنت عامله surprise جيت انت حرقتها توا. ما احلاها surprise chérie. تفضل ميرسي. اسمع اسمع، حس الحفلة بدات، هاي نمشي. وين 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 وين؟ ما خفك تجري هابطة اللوطه. وين وين هابطة؟ وين هابطة كانت الحفلة؟ مخلطه حمص وزبيب اللوطه واختلاط وكا بلحه الماست وكا المحامي الماست الاخر مناظر وعينيه ما تتشعل. وين هابطة؟ عمار مش قلت تحب تعمل لي هديه؟ هاي هذه هي هديتي، خليني نهبط نحتفل معاهم. مفاجاة للسهره. او يجيبها لنا المكلف بالثقافة في الدار هذه اللي هو سي بلحه. ولايحه هاو جا. طمن طمن. شنو هي؟ هاتوا بعد تشوف يا ودي، بعد درير. بعد ندخل يا بليحه. جبت ابو وديع. ابو وديع مازال ابو وديع يا ودي يرقد في وديع تو يرقد وديع يجي. جبت الكاتو؟ جبته الكاتو ها هو. ايه بعد عوم بحرك بعد قطع فيها. وين ابو وديع؟ يا تو ابو وديع ما خدتليش اخر سهريه باش تهبلني تو. تو نحبو تو حش كبير. هاي برا وبعد يجي برا هاو تم زين الخير غادي في كل بلاصة. نمشي نمشي. دخل تو ابو فريد. اي برا دخل تو. الآن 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 وليس غدا، تو تبدأ المفاجأة يا سيدي. نعلمكم اللي حاضر معانا أبو وديع. شوف شوي شوي تخزروا ليش تكزج مع السيد؟ سيد استنى استنى يظهر لي شيح من الماء. استنى نضرب راسي في حيط، انا تو نضرب راسي في حيط. يا ابو لهب هذا شنو هذا؟ هذا ابو وديع. هذا ابو وديع. ايش بيه هكا؟ يا دي ما عنده ولد اسمه وديع باش تهبلني. اسمع هذا مانيش ناقص راني. شعره هكا شعره صايب شعره. والله فكرتني ما رقدتلوش. شنو يا ولدي قطعة أثرية هذه؟ يا رك حدا في ما يفسد راني جبته مخلص عليه دم. يا رب يا رب يا رب عليك. هكا توا هكا ابو ليحة هكا. سامحني والله ما حبيتش نبلبزها ولي بلبزها الرمز هذا. وين بلبزها هذه؟ ما تهبلنيش خليني توا مانيش لاهي بيك راني. يا دي ريتو هذايا الليلة باش يقلبها الدنيا. يقلبها الدنيا يقلبها على راسك ان شاء الله يا ربي. C'est pas grave فوفو، والله انا فرحانة مش normal كيفاش لميتي صاحباتي. هيا تو نقص الجاتو من خنام story. على الاقل جاتو وينو؟ يا دي جاتو انا حاطته فوق الطاولة. اسمع ما تهبلنيش الله بالسيد. هاي سيدي مش سي في ريري احنا مش غنيو مع بعضنا happy birthday to you. خليوها بشوية مده 30 ثانية. بسم الله. oui صفقوني. شكون عنده briquet؟ واه الشوبي هذا هو ما يجيش لبانه في زارستي. ها شبيه الشمعة. شنو هذا؟ شنو توا؟ شبيه الشمعة صغيرة؟ الجاتو هذا يا اخي مش شموه هما صفا كل واحد عليه هكا عليه. ايش عملت لك انا؟ يا دي ما تهبليش نقول لك، يا دي ما قعدليش فلوس ب 2500 هذاك الفلوس اللي عندي كل كريت له بها ambulance جبته بها هذايا. قلت لك نعطيك انا فلوس، انا نعطيك فلوس، قلت لي لا ندفع انا من جيبي، هكا حشني هكا في وسط الناس. ما تهبلنيش نقول لك، هذا راني مخلي فيه 18000 راني نهز نروح بيه. هزوا يا ودي هزوا بعد ما قدامي. اوه سي فريد وين السواري؟ وقال عيد ميلاد تي ما جاش عرس في السطح هذا وجورج وسوف تي جلد صوف هذا pièce montée كعبه معاش عشاء. اي البنات اي خلينا نمشيو نعملوا ستوريات في بلاصة اخرى. ملا راحة من مناظركم. تي دودي سامحني ظهر لي انا هو اللي بلبستها لك السهريه. سميح سي بالحسن. اسمع انت بعدني راني نشدك نخنقك ونقتلك نرتاح منك بعدني. désolé دودي désolé. عسلامتكم. عسلامة. ما تقولوليش وفات السهرية نتاع العيد ميلاد؟ ليه بالعكس ما زلت كيف بديت اختي دلاندا. كانك معاملة على جورج وسوف ومعاملة على الجاتو ما ثم شي راهو. لا لا يا عزيزتي انا جيت باش نجيب cadeau لدودي ان شاء الله يعجبها. اكيد ان شاء الله كل عام وانت بخير. يعيشك يا دلاندا. فوفو ما تحط في بالك شيء، بالعكس والله انا فرحانة بها كعبة الجاتو، بزيد هيك فرصة باش عرفت صاحبتي يموتوا كان على المظاهر. أنا بطبيعتي نحب نعديه en famille وأنا فرحانة معاكم. مالا تعرف كيفاش نخليكم انتم مادامكم en famille، أنا زيد باش نقعد. ليه بالعكس أنت من العائلة. استنى أختي دلاندا. خذيتو ربحت خذيتو ربحت. كيما أنت جبت لي cadeau أنا بدي نحب نهدي لك cadeau. هذه الخاتم اللي شراه راجلي من عند راجلك وأنت قلت لي راهو ريحة المرحوم. دودي انا فلوس وصرفتهم راهو ما عنديش باش ليه انا ما حاجتيش بفلوس، انساهم الفلوس، انا نحب نهديهولك وكا ونفرح برشا كان تاخذ. ان شفت كيف نقول لك خذيته ربحت. شفت كيف نقول لك خذيته ربحت. هيا عاد نعملوا جو يا اخي باش تقينوا لي عيد ميلادي. لا سامحني. قلنا سيداتي ونسي سادتي نبداو بالتخت الموسيقي. هيا ابو وديع غني. كيفاش يخدم هذا؟ استنى يظهر لي لازمنا نقلبوه. ابو وديع غني غني. يا ليل يا ليل يا ليل. لا باهي، اما على شرط ونبع عليك من بحذاي ما تحركش. اخي من وقتاش تحركت بحذاك؟ وعندي شرط اخر. شنو؟ تحكي لي ظهري. اي خدي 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 خدي. راني عندي برشا stress في ظهري. ألف يا سلطاني والهجراني والي أليف. سايبه خدشت لي، سايبه بالسكت، انا بالسكت. وين لحظة ما تضربوش لحظة. ça va ça va ça va. ارتاح ارتاح يا حاج ارتاح. وخلي بدلني وش عليكم فيه، وش عليكم فيه، خلي بدلني وش عليكم فيه، هو يغضبنا نرضيه. اه يا ماما اه يا حنا اه يا يا خالك جاه عرضي له بالحمام. آه يا دحنوس بعالجبة كمل البرنوس شل الناس عليها حنوس. خالي باهي ناس يدموا فيه خمسة والخميس عليه. اه يا ماما اه يا حنا اه يا لالا خالك جاه عرضي له بالحمام. الله لا تربحك يا حاج مبروك.